عارف مين بده يساعدني؟ ايهوم هي بده يساعدني بالفطور يا حبيبي. طيب هيك رح اعطيه شغلات سهلين. شو رايك تعبي هون الزيتون الاسود والزيتون الاخضر؟ حاعطيك هدول بالصحون من هون. شو رايك بالصحون؟ حلوين؟ هون هي معلقة. تعال تعبيهم حبة حبة. لا يا حبيبي خد، حط بالمعلقة لنشوف. يلا شاطر. ايوه عبيها، برافو. وانا رح اساعدك كمان. بدك بيض مسلوق ولا مقلي؟ مقلي. عيون ولا عادي؟ شو؟ عادي. يلا كرم عينك. احمد ملتهي بال iPad عم يلعب، لانه ايهوما ساعدني. شو بيطلع له؟ شو بدك؟ لا بدك التليفون. شو رايك تلعب شوي على التليفون؟ ها؟ يلا تعال. هون نزلت هاي اللعبة. هاي عجبتك امبارحة؟ بدك تنزل شي تاني؟ إذا بدك تنزل شي تاني بتعرف منين؟ okay خد. يلا نحط الفطور مع بعض. فطور ايام. كل حدا بيساعد شي بالبيت او بيعمل شي منيح يطلع له هدية، صح؟ لازم هيك على طول. ضب الزيتون. طيب إذا بدك تشطح بالصالون عشان ما تضل قاعد هون، شو رأيك؟ عم أوبا. شطح بالصالون، okay؟ يلا خلينا تحضير له. حبايبي والله المي باردة باردة، يعني شفتوا لما عملنا التحدي والله كنا عم نرجف من البرد يعني. أنا مشان والله ما يمرضوا. هلا أكيد الأولاد كلهم بيحبوا المسبح، بيحبوا يتسبحوا هيك. حتى أنا وريتشي صرنا من فترة مشترين نسبح، بس والله المي باردة ما خرج أبدا يعني. بكرة بصير الجو حلو، بنضل نسبح ونلعب وكل شي، بس هلا والله ما خرج. ريتشو عم يحاول يقنعهم لأنه ما بدنا إياهم يمرضوا، حرام. حتى مريم، شوفوا مريم من زمان ما عاد طلبت المسبح، تعرف الجو لأنه عرفتوا مستحيل ما يبوظ. ايه بس هيك سبحان الله. خلص لا ما باردة. فاترة واحد بيقول لي فاترة، واحد بيقول لي عادية. برد برد والله على جو هون، والله برد كتير. الجو هلا كله مرض. حضر فطور للعيلة كلها. نحن نفطر برا بالجنينة. ما لحقت اجيب كل شيء يعني. هلا بعرف نزلت السوق ومشتري الثياب وهيك بياخذ وقت، بس امبارحة صدقا انه شو اسمه هو ياسر محير، فما لاقي طلبي بيستاهل. لقيت شغلة اطلب ولا ايه، في شغلات احلى وارتب وهيك وما بتعذب لهالدرجة يعني بالقياسات. بصير اطلب لهم مثل الاولاد. شفتوا انا مريم وسند اغلب ثيابهم اونلاين. ليش؟ لانه والله انه واحد ينزل على السوق يقعد يدور على ثياب للاولاد وعلى عجبني وما عجبني وهيك، فبطلب لهم اونلاين بريح راسي. في شغلات احلى بصراحه اونلاين، بحس اغلب العالم صارت تطلب اونلاين عن جد انه اريح، في شغلات اجمل، في كمان اسعار احلى. فيعني بالنسبه لي والله انا بحب الاونلاين اكثر. بالسوق كيف بجيب الشغلات؟ اذا مثلا نازله على السوق انا تمام وشفت شي عجبني باخذ هيك. انا سند ومريم هيك باخذ لهم. اذا كنت نازله على السوق عجبني مثلا شي بيجامه او بوت او شي باخذ. انه انزل انه خص نص لاجيب لهم ثياب قليل ما بنزل. حتى الي والله. حطينا هون. نحط شي هنيك. شو هيك؟ لازم ريتشو يفطر ويطلع برا البيت ليلحق الأولاد مشان الحضانة، مشان المدرسة. ريتشو إذا بده يسلق له بيض ولا بده جبنة. وشو بده؟ وكان عنده جبنة يمكن، خليني أتأكد. يا الصباح وعمي، صباحك ما أحلى. كيف صرت اليوم؟ لا أحسن اليوم. أحسن؟ شكرا الله. الشيخ كيف وضعك؟ يعني ماشي الحال. حط لي like. طبعا هون عم بسلق بيض لسهركي العزيز. حطيت وحدة زيادة، ما بعرف إذا حدا من الولاد ممكن يشتهي مع أبوه. وهون بدي أقلي البيض كمان. شغل على المقلاية يعني. صار إذا رح يكون عندي وقت إني أطلع أرتب شوي الشناتي، مو تبع الأولاد، الشناتي اللي على الدرج، إنه هذا مو منظر والله. إيه ماما، أنا أمشي يا حبيبي، بدي خليها تحمل السمنة السخنة. إنه ماما، إنه بس أفهم أنت ليش هيك عنيدة؟ مو قلت لك أنا بدي أجيبهم؟ أخذت أول قسم طلع، وأخذت هلا بس الكاسات. أنا هون قليت البيض، بابا احترقت احترقت البيض، البيض سخن. هو هو ايدي ايدي. نسيت جوزي، نسيت جوزي البيض. يلا حبيبي ثانيتين بس عشان البيض. يلا يا ايه ايه حبيبي، شو يا قلبي؟ يوبني الحنون قال تعي خلص تعي قدي افطري، انا بس قلت له لا انا بعمل لك اياهم. لا والله والله نسيت. ثاني بس شلون ضربة سخنين كمان من البيض. بدهم شي تشيلهم كلهم دقيقتين حبيبي. شو حبيبي؟ شو عندك؟ حطيت الاكل، اخر شيء بتفكري فيني. لك يا عمري، لا لا مو هيك والله، بس لا. صباح الخير. صباح الخير. صح صح. وبشني صباحك. قلبي. شو؟ يلا جوعان قلبي جوعان. يلا حبيبي اطلع اقعد مع الولاد جايتك. ايش بدي يهربوا؟ لك لا. عجبك امبارح في واحد بالليل بده يطلع على المانيا. والله؟ فكر ابوه عنده هليكوبتر وين بده يطلع بألف. والله ما بعرف. يلا جيتكم جيتكم انا. هاي البيض صار جاهز، خلينا نطلع. يعني ثلاث وحدة زيادة، انا قليت بيض. يلا. يلا. خيارة okay. هاي امبارح عم يخبرني عنها، امبارح جيت قلت له حطيتها مع هذا تبع الارز ما بعرف ايش حطيت هيك مرة. لا انا 4 بس. الخامسة لمين؟ الخامسة مشان اذا حدا من الولاد بده. لصاحب النص. والله شو عم بخربط بيناتهم. ها؟ 6 نسو. مرت عمي بنتك عم تحملني. 6 نسو؟ بنتك مأهلة. يا الله والله العظيم يا حنفكر قصدا عم بعمل هيك، لا والله مو قصدا. اكيد ما راح اعطيكي من خبزي يعني اكيد. حبيبي هلا وقت غدا، طيب خلينا نتغدى ونكمل شغل. فرصة غدا حبيبي، اخذ فرصة، عم بشتغل معكم انا كل اليوم نفس الصوص. يلا بس. خبز حنطة. لا ابني هذا شعير. استغفر الله العظيم لسه بقول له شعير. ابنك شو اسمه؟ شوفان، شوفان. رجاء حمد. ايه ايه بس القبلة غاد يا حياة. تمام شوي شوي. سكر. عطوها السكر. دير بالك تسحبي كاسة الشاي. ماشي. بدي المعدة تفتح سيد راشد. اعطيني خبزة لأحمد. من عند بابا. خبز. هلا بطالع له دود. ما حبيت. كثير مالحة. بدك من هاي ماما، من هاي؟ خذ من هاي تعال. خذ. هي أكثر. صحة. ما حيطلع مع الوجبة زيتون اليوم؟ فيك تاكل زيتون. 10 حبات هيك. حسه عشان شوفني عم سبرايت قدامي بس والله ما شوف. مع خي. لا ما رغيفين انت. ها؟ لا رغيف رغيف الأبيض. شوي. رغيف الأبيض. مو من هاد صح؟ ايه وهيك هيك أكلته هيك صار رغيفين. هذا رغيف والأروط منه مثل الفيران. لا ما أروط السمك. بعرف على سبحان الله. لا لازم بعد ضل وحده مو؟ هلا بدون خبز. ما في خبز. دخلتي بالطيارة مو شو okay هذه خبز تفسير. شو بتسوي؟ مش عم تنسى. خلص الطفل ضد كل شيء، بدهم ينزلوا على المسبح. فريتش خلص خلي يجربوا يقتنعوا لوحدهم انه ما ينزلوا. شوفوا لهم 3 ايام من اول ما اجوا الا بدهم يسبحوا، عم اقول لهم خلص ما بدهم الا بدهم يسبحوا، بس هلا راح يجربوا اول ما ينزلوا راح يطلعوا انا بعرف، بس مو هلا خليني لسه بده تنظيف الارضية. ايه بده تنظيف اسحب منه شوي. الرمل. هلا بدك تسحبه؟ هلا بس اروح على المدرسة اشوف الكريمة وارجع. ما بيتاخر حبيبي. بس اروح على المدرسة. بابا نحن بدنا ندخل على الارض. يعني نحن بدنا ندخل على الارض. لا لهونيك ما بتقربوا. ايه بس هلا هن قالوا انه بيعرفوا يسبحوا شوي، بس ما ينزلوا لوحدهم اكيد معهم لازم. هلا المي بتكذب الغطاس، تطلق عليهم المثل. ايه هون غميقة لانه. هلا ببين معك تعال.